والو الخاوه ديالي، هادشي ما يصدقش. اننا guichet ديال المغرب ما كتخشي فيه la carte، اول حاجة كيسرطه، غتضربوا بحال هكذا كيعمل لك ومع المفاجاة الكبرى. الخاوه ديالي، قبل ما نبدا الفيديو ما كرهتش تاخذ واحد 15 ثانية من وقتك، نزل لتحت دير معاك واحد like، دير معاك واحد abonné، ما خسرت حتى شي حاجة الخاوه ديالي. خلينا نوصلوا لشي 10,000 abonnés في اقرب وقت. هادشي اللي كاين الاخوان. اخليكم مع فيديو، نطلع لكم مقدمه. شكرا لكم بزاف. لما يكون دعاء الشحاد مستجاب. روح يا شيخ، إله يرزقك من الواسع يا رب ويديك على قد نيتك، إلهي يبعد عنك ولاد الحرام. هيا. اقسم بالله ابنك. روح يا شيخ. اقسم بالله اذا منك، اذا ديك الولد ماشي ولده. واه لا حصله. اش كتفيق نهار امتحان وكتلقى امك مصبنا لك السروال اللي فيه النقلة. مليانة مليانة وما عندي زهر. هذه وقعت لي انا في السادس اخي ديالي، والله حتى وقعت لي في السادس، كان ولكن في الشرط، فهمتيني. كنت انا هبطت بالشرط للمدرسة وعملت شي نقله ولا من بعد اخي ديالي فقت الصباح لقيت الشرط مصبن. وهذا قالب زوين. ندار لحلة النمرة. دابا خونا لاح الخيتي النمرة في الصاك، خيتي شافت النمرة لاحتها في الارض، هاد مول الحانوت سحب له خيتي عطاتو النمرة. تري غير لي والله تا غير ادخل عليها يقول له الو، يقول له رافق بوبكر. مشيت للعرس حدايا ما عرضوش عليا، زيت طبسيل الدجاج كملوه من فوق الميده وزيتو وجبتو لداري. مالك شي بغيتيني نموت؟ مش عارفين انا مع الماكلة. المهم صحاب العرس سمحوا لي على الطبسيل اللي زدت لكم. دابا دابا واش هادي منيتها؟ جمعه مباركة وفاك الشيطان. صور فاش كتكون يلاه توبتي هادشي اللي كيوقع. علاش الزواج زوين؟ والله الا علاش الزواج زين وحق الله. كتجي من الخدمة دقدق كتلقى المدام ديالك دايرة لك المسائل داكشي اللي كتحب. راه والله الا الزواج الا زين، خاصكم ما تعرفوا جبت كلشي. ها هي باش يقتلوك حاجة وحده غتبقى تجيب حتى طيب. قسم جيب. والله الا شنو خصك اخي ديالي؟ والله ما جبتيه لا كليتيه. عادي جدا. دابا هدايا فهمتي كيموتيفينا اننا نتزوجوا اللعيبات. او العميم واحد دقيقة، الله يرحم والديك، عندنا على 10 ريال بغيناك ديرنا حل وجيبه، الله يعزك. او العميم واحد دقيقة. عمل له 10 ريال د النشاط، ولكن ماشي بحال اللي تهلا فيه. لا والحمد لله اللي تخلقنا دراري. تخيل معايا تحيد سروالك في هذا البرد على بوله. والحمد لله اللي تخلقنا دراري. عادي يا ودي، فين كاين كرم المشكل؟ دابا البنات حسدونا زعما على هاد القضية هادي، ما كنظنش يحسدونا البنات. نرجع نطرح لكم واحد السؤال، فهمتيني، وكنتمنى بنادم يجاوبني. البنات شنو اكثر حاجة كتحسدوا عليها الدراري، والدراري شنو اكثر حاجة كتحسدوا عليها البنات؟ ولكن اذا كنتي مثلا تقول شي حاجة ما هياش، المهم قولها بطريقة زوينة، فهمتي الفكرة؟ هذه هي. الله يعطيكم الخير. والله ما نتعذب بوحدي. Can you smile? Please smile. Smile. Come on. Oh my god. Smile is contagious. Can you smile? دوز دوز حيد دوز دوز عندي نكفر دوز دوز. انا باقي لي شوية وغادي نبدا نسب في هاد لاشين. والله. السلام عليكم بنات. كما كتشوفوا هاد البنت هادي درت ليها حصة ديال المسح فقط، غدير غير المسح ديال الزروقه، ما غاديش تحط ال couleur. خدمت ليها جوج حصص في حصة واحدة ديال المسح. كما كتشوفوا هاد النفاخ اللي كتشوفوه راه ما كيصبحش، يعني هذاك النهار اللي كتصايبيه الغد ليه راه ما كيصبحش فيك هاد النفاخ هذا، كيتقشر لك الفيم وكيرجع زوين. شنو كتصبرا ولا شات الصوصيطه هادي؟ صراحة والله ما عرفت البنات علاش كيديروا هاد الحركة هادي، اقسم بالله. تلقى وحده عندها شفيفه عاديين زعما ولا زوينين كاع، فهمت، ولكن كتمشي كتنفخهم علاش؟ لا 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 الخاوه ديالي حتى شي هادشي هذا. La taille de poisson. انتم الاخوان داير الكسوة بالحوت. هنا فاش كيغيب هذاك اللي كيتفاعل مع الاستاذ. The pressure increase or decrease? Come again. Increase, I think. The pressure increase or الله حتى كتوقع هاد اللعيبة، كيكون شي واحد بوحديتو كيبقى يجاوب في القسم، النهار اللي كيغيب اخي ديالي كلشي كيتشد له. كنت الرباط فاش كتخسر الهضرة. Défaut, on commence à filtrer les gens. Par défaut, كنبداو نعرفوا كل واحد، on va dire، سمحوا لي على هذا le terme, mais كل واحد كي soit. Voilà. Donc c'est surtout زعما soi-disant. الله يتكني شي وحدين الله ما كيحشم وانت دري دمرق منها. زينو، حابة نقول لك حاجة. Oui، قولي. راني خايفة يجي النهار وتروح وتخليني. OK فهمتك، بصح انني خايف من نهار واحد اخر. واش من نهار؟ النهار اللي نكسر لك فمك على الهضرة هذه. يا كنتي طايرة وعقلك طاير وانا زينو. قطعوا الخرا هاد الانترنت. يا رب العالمين، والله حتى باقي لي شوية وغنوض نسب. صافي انا دابا غنخرج للسيطرة، وسمحوا لي الاخوان لا قلت شي هضره ما هياش. الله يخليك الموت هديدي وهديدي. هذا كيغرم بلوراق. الموت يا الموت دابا بالرجل واش هادو غيقراو هادو؟ دابا دخلت عليك بالله واش هادو غيقراو؟ هادو غيكونوا شي حاجة في المستقبل. بحال هاد النوع ديال الدراري هما اللي في الاخر د العام اخي ديالي ما كيحفظ ما كيقرا ما شي حاجة، في الاخر د العام كيدي معاه 5 دراهم الزبيب وكيقول لك وانا الزبيب ما دار لي والو. عشان بقى فيه يا حاجة انت ما انتش شايفه؟ معلش يا ابني، أصل انا وانت ما بتشوفيش انتم جاية عامله ببطنها كده؟ معلش يا ابني، أصل انا مش شايفه الدنيا، انا عامية يا ابني ما بشوفش، معلش. والا انا عامية ما بشوفش؟ انا مش شايفه يا ابني، العتب على النظر، اعمل ايه بس؟ معلش يا ضناي. معلش ايه وزفت ايه اصطبحتك الغم دي يا شيخه، حرام عليك، ده حمل في الشهر التام. خلاص يا سيدي، انا كويسة، انا كويسة، مفيش حاجة الحمد لله. على مهلك قوم. بس وجعتني شوية بس الحمد لله انا كويسة. يا شيخ ابقوا ركزوا بقى منكم لما ندخل البلد. العتب على النظر يا ضناي، ربنا ما يحرمكم من نظركم. انا مش عارف ايه الاشكال اللي الواحد بيصطبح. ماشي، حامل في بالوني. المرة دي فلتت مني، المرة الجاية لا هتفلت ابدا. الهنود ديال العرب وما Привет. Я так не хочу снимать. А как ты хочешь снимать? Вот же она. مسكينه بغات عاد تخبى ما قدرتش. هاني يا اختي هاني بلا ما تحشمي. حتى ولينا نحشمو بلاصة بنادم اقسم بالله. صراحة الشطحه كانت غتجي زوينة والله، ولكن لو كنت درتيها في الكوري قدام خواتها. خبل وشكلك حلو تكبر علي يعني. واش هذا هو ديك البروج اللي كانت جرات عليه ماما هذيك المرة؟ اقسم بالله اذا اللحم ديالي تشوكت. والله حتى اللحم ديالي تشوكت الاخوان. ري على وقت حشومه والله حتى حشومه. الله يهدي ما الله يهدي ما خلق وصافي. والله ما كاين ما تقول في هذا. شنو غتسبو؟ اش غتقول؟ فهمتي؟ بصراحة حنايا بغينا نتزوجو وما كرهناش شي راجل اللي يدينا يتزوج بينا. انا واختي تزوج بينا راجل واحد. بغينا راجل واحد صراحة تزوج بينا بزوج. لان انا واختي ما باغينش نتفارقوا، ما باغيش هي تمشي لدار وانا دار صراحة. ما كرهناش زعما شي راجل اللي يتزوج بينا بجوج دقه وحده ونعيشوا في دار وحده انا وياها، وهادشي اللي كاين. ما بغيناش زعما كل واحد يتزوج بينا ويفرقونا كل وحده. صافي اختي حط ال CV ديالك تنعيطوا لك. طب الاخوان ها واحد ال ensemble هدايا، ensemble ديال جوج خواتات اللي بغا يتزوج يغامر براسو ويعرض علينا. الله يعطيكم الخير. بغينا نضربوا الدجاج، بغينا نضربوا اللحم. الله يحفظك. قال لك هي مسطر لقاو عندها مبالغ خيالية في ال compte وكانت غير كتمثل. رصيد اللي ضخم جدا، هذه حقيقة، رصيد ضخم جدا، هذا واقع، هذا واقع. لان حنا جايين كندرسوا التطور ديالها اللي دارت، راه عندها مبالغ مدخول اللي خيالي، ورصيد كذلك في مبالغ اللي ضخمة وكبيره، كسب واحد العدد زايد ديال المشاهدات، وبالتالي عائدات ماليه اللي ضخمة. تجاوزت مرحلة ضمان العيش وانتقلت لمرحلة الرفاهية. كنأكدوا بانها كانت كتخدم بواحد الطريقة ذكية جدا، وعرفت من اين تؤكل الكتف. كي مرة كتظاهر على اساس بان في حاله سكر، مرة كتظاهر على اساس بانه كاين المرض. داس واحد تستفز المؤسسات بكل المكونات ديالها. لا، راه كتعرف امتى تطلق البث، كتعرف امتى تسد البث، كتعرف اشنو غادا تلوح وكتعرف اشنو ما غتلوحش. اذا كنهضروا بان كنهضروا على واحد الانسان اللي عارف اشنو كيدير، لا مجال للقول بقضيه ديال مرض نفسي ولا ذاك. انسان منظم العمل ديالو وعرف كيفاش يخترق المجتمع. عنده واحد الرصيد اللي ضخم جدا. الغاية ديال هاد خيتي ماشي هو الفلوس ولا ماشي هو باش تحسن المعيشة ديالها، وانما خصها تطلع لاوروبا. عليها هي كتبقى تهاجم ديك المؤسسات العمومية اللي كاينين في المغرب، ولا كتهاجم الملك ولا المغاربة. شحال من مرة سبت في الملك وسبت في المغاربة، وشحال من مرة وصفت بنادم بالكلاب، فهمتي؟ يعني حاجة هي باغا توصل لواحد الهدف عن طريق واحد ال plan اخر، فهمتي؟ خصها ضروري تكون بحال نقولوا حتى شي واحد ما كيحملها باش تمشي تعمل له جو ويصيفطوها، فهمتي ال plan كيفاش؟ Je estoy caliente.